السلام عليكم، ديما معكم الجوكر البريكي ضد التفاهة وقلة الادب. الموضوع تاع اليوم شوية جابت شوية على الجزائر. المهم على واحد اللعبة يعيطوا لها الحرب الاخيرة. كاين انايا جزائري ومعايا واحد جزائري ولد بلادي داخلين في اللعبة ديك، وطحنا في واحد التحالف معبي خليجيين، فيه زوج مراركه والله والباقي كل خليجيين، اكثريتهم سعوديين والامارات. هس قالوا تشوف، اسمعوا مليح، اسمعوا مليح. السيد اللي معايا صاحبي هذا الجزائري طردوه بلا سبه، داروا له طرد بلا سبه. كي رحت ن réclamer في شات التحالف، كي رحت ن réclamer يا اخي، كي رحت ن réclamer ينطقوا لي جماعة السعودية وجماعه الامارات يا اخي غاضهم الحال، كشغل قاعدين يقودوا يفخوا كي شغل، كيف نفهمكم فيها هذه. المهم الشكيمه يقودوا المدامه هذيك. هنا تعرف باللي احنا العرب احنا تاع كيلوطات من الاخر. على جال مدامه يربح لك العيب في application ولا في لعبه ولا في اي حاجة. ايا كي سبيتهم ورخصتهم يا اخي وبهدلتهم، واش داروا لي؟ داروا لي طرد وزيدوا يتهدوا. ونقول لكم حاجة، او احنا الجزائريين راسها مرة، شتو راسها مرة وما تقدروناش. ها متصاورهم الكلاب، هذا مجيد وهذا الكلب هذا السعودي، وهذه فورات هاي ال compte تاعها اللي على جالها طردوا صاحبي طردوني انا. هنا تعرف باللي نتوما كلاب، نتوما ما تعاشروش، وحنا الجزائريين ما نطيح ال drapeau نتاعنا ما يطيحش. وشوفوا وشريتوا، شوفوا شريتوا زب لعماركم، شريتوا زب لعماركم، شريتوا زب لعماركم، ونبقى نحاحي فيكم واللي نحكم ونقعروا. سمعتوا؟ وانت تعينتي منافقه يا فراتا، راك تسمعي فيا، تعينتي منافقه وكذابه ومع مدريتكش ديري عفسه كيما هذه. سمعتي؟ بصح وجدوا روحكم من الحرب، وجدوا روحكم من الحرب يا الخليجيين يا المسخين يا الفايحين. سمعتوا؟ ها متصور، شوف تصور من القواده والشكيمه حلابين، حنا ما نحلبوش حنا. سمعتوا؟ حنا خاطينا التحلاب، مش كيما انتم مشتاقين تشوفوا نساء، مشتاقين تشوفوا مدامات. واني شفتكم في الشات التحالف كيف راكم تهضروا مع المدامات، واحد يقولها عمري، واحد يقولها حبي. ها هو ها هو ها هو شتو ها هو. المهم شريتوا زب لعماركم من الاخر تاع الاخر. وهذه الهضرة parce que كاينين جماعة مداخلين من اللعبة مداخلين معايا هنا في القناة، على بها نهضر فيها كيما هكا، ما نهضرش هضر. والسلام عليكم ورحمة الله وتحيا الجزائر. وعلى بالي باللي احنا رانا مكروهين الجزائريين، بصح بولونا في الطريق نزلقوا، شفتوا بولونا في الطريق نزلقوا، بولونا في الطريق نزلقوا. فو عليكم يا كلاب يا عبيد امريكا وعبيد اليهود مرخص.